السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ نتمنى تكونوا كلشي بخير. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نحاولوا نخدموا ليكزيرسيس 3. دونك وليكزيرسيس 4 بقى لنا الوقت غندوزو ليكزيرسيس 5. ما بقاش لنا الوقت غنخدموا غير ليكزيرسيس 3 وليكزيرسيس 4. في الفيديو اللي فات خدمنا ليكزيرسيس 1 وليكزيرسيس 2. دونك نرجعوا ليكزيرسيس 3. ومن طبيعه الحال ما تنساوش تشجعونا بالاشتراك في القناه والبارطاج الاخوان الله يرحم لكم الوالدين مع الاصدقاء تاعكم اللي كيقراو معكم. دونك نبداو بالاكسرسيس 3. ماشي. دونك شنو عطاونا في هاد ليكزرسيس؟ عطاونا لي دوني، قالوا لنا ا بي سي دي ايت ان باراليلوغرام. دونك عطاونا داك الكوادريلاتير الرباعي، قالوا لنا راه باراليلوغرام. قالوا لنا كونستروير لي بوين في البروميير كيستيون، كونستروير لي بوين او في اف تيل كو بي دو او le vecteur BE est égal à le vecteur DC et le vecteur DF est égal à le vecteur BA. Donc نحاولوا نشوفوا هاد لي دوني هادو. دونك نحاولوا نشوفوا ان باراليلوغرام ABCD. نحاول نشوف هادشي بحال هكا. ماشي. دونك نكونسيدرو بان ا هنا، بي هنا، و دي هنايا. ا بي سي غتكون في شي بلاصه هنا غتكون دي. دونك نمشيو نشوفو لو بوين سي غتكون في شي بلاصه هنايا. ا بي سي دي. دونك عطاونا ا بي سي دي. ماشي شي مزيان. دونك قالوا لنا نشئو بي او. دونك بي او، دونك نحاولوا نشئو بي او. شنو كتساوي بي او هادي؟ كتساوي 10. فين هي 10؟ 10 هي هادي. 10 هادي. دونك اش غندير؟ ها هي 10 هي هاد الفيكتور تاني هي دي. ها هو لوريجين، ها هو الاكستريميتي. غنمشي ندير لوريجين عند لوريجين تاع هادي، غنزل الفيكتور وغنديوها لهنا. شنو غندير؟ غنمشي نطول هاد لا دروات ابل. دونك حنا طولنا لا دروات. دونك دي سي ايتيغالا بي او. دونك او راه كاينه هنا. مزيان. وشنو قال لنا عاوتاني؟ قالوا لنا دي اف ايتيغالا شنو؟ ايتيغالا بي ا. دونك فين هي بي ا؟ هذه هي بي ا. ها بي ها ا. فين غنديها؟ فين غندي بي ا؟ فين هو؟ انا غنزل الفيكتور هي دي. ها بي ها ا. ها بي ها ا. ها لوريجين الاكستريميتي. غندير لوريجين عند لوريجين، من اخر غنزل هادي وغنديها عند دي. دونك شنو غندير؟ غنحاول نمشي بحال هكا. غنحاول نطول هذا المستقيم هذا. دونك فين هي هنا؟ بي ا ايتيغالا دي اف. دونك اف غتكون هنا. مزيان. نتمنى تكونوا فهمتوا كيفاش. دونك هذه هي البروميير كيستيون. ندوزو للدوزيام كيستيون. دوزيام كيستيون شنو قالوا لنا؟ اذا مونطرون كو، لنبين ان. اذا شنو خصنا نبينو؟ مونطرون كو اشنو؟ ا اف ايتيغالا او سي. غنمشي نبدا من هادي ونبقى نوصل لهادي. يلا قلنا لدينا ا اف. تبعوا معايا. الا بغيت ندوز من ا لاف، بغيت ندوز من ا لاف، شنو البول اللي بيناتهم؟ هي دي. دونك هي ا دي دابري شارل، هي ا دي
بلس دي اف، هي ا دي بلس دي اف. مزيان، ا دي بلس دي اف. مزيان، دابا شنو خصني نطلع؟ خصني في نلقى ا اف يتيكال او سي، خصني نلقى او سي. وردوا البال او سي شنو كتساوي؟ او سي، او سي اشنو كتساوي؟ كتساوي هي او بي بلس اشنو؟ او بي بلس بي سي. مزيان، او سي كتساوي هي بي او، دخلت هنا شحال. دوكا نحاول ما امكن. وشنا هي او بي؟ هنا عندنا بي او تيكال دي سي، حنا بغينا او بي، دونك الا قلبتي هادي اشنو بغينا؟ او بي. دونك من هادي راه او بي، الا قلبتي هادي قلبتها هادي غتعطينا سي دي. هنا او بي راه هي سي دي. علاش من هادي؟ هنا عندي بي او تيكال دي سي. هنا شنو اللي خرجنا لنا؟ خرجت لنا او بي. دونك الا قلبتي هادي قلبتها هادي كيبقاو متساويين. دونك الا عندك جوج تاع لي فيكتور، الا قلبتي هادي انا قلبتها خصك قلبتها هادي غيبقاو متساويين. دونك او بي غتكون كتساوي سي دي. مزيان، دونك واش خصني نلقى؟ خصني نلقى هي سي دي بلس بي سي. مزيان، اشنو هي ا دي؟ هنا ما تنساوش هنا ا بي سي دي راه باراليلوغرام ياك، هذا باراليلوغرام. دونك غتكون ا دي، هذا باراليلوغرام، دونك غتكون ا دي كتساوي بي سي. دونك ا دي غتكون كتساوي بي سي. مزيان، بلس دي اف. اشنو هي دي اف؟ هي هادي، هي بي ا، هي بي ا. وهذا باراليلوغرام، هذا باراليلوغرام. دونك بي ا، بي ا شحال غتكون كتساوي؟ غتكون كتساوي سي دي. علاش؟ لان هذا باراليلوغرام، هذا باراليلوغرام، دونك غتكون كتساوي بي ا غتكون كتساوي سي دي. مزيان، هنا ديك بي سي غنخليها، هاد بي سي ها هي، وهاد بي ا، هاد بي ا هادي باش نعوضها بي ا هذا باراليلوغرام، دونك غتكون بي ا كتساوي سي دي. ها هي سي دي. غنقلب هادي، عندي هنا لا سوم ايكوميتاتيف تبادل ياك، دونك هي سي دي بلس بي سي، سي دي بلس بي سي. مزيان، وشنو هي سي دي بلس بي سي؟ اشنو هي سي دي؟ سي دي هنا فين هي؟ سي دي، هاهي سي دي. شنو هي سي دي؟ سي دي هي او بي، جبتها من هادي. سي دي هي او بي، هاهي سي دي هي او بي. وشنو هي بي سي؟ بي سي نخليوها هادي دابريشا. شنو هي هادي دابريشا؟ شنو هي او بي بلس بي سي؟ او بي بلس بي سي راه هي او سي. دونك ا اف يتيكالا او سي. دوك حنا جاوبنا على الدوزيام كيستيون. ندوزو ليكزيرسيس 4. شحال من قد الوقت راه نحتاجوها نخدمو فيها. دوك نشوفو ليكزيرسيس 4. سوليسيون بطبيعة الحال، ديرو الريبونس تاعو. مزيان، دوك عطاونا ا بي سي دي إذن كوادريلاتير من آخر رباعي. ا بي سي دي إذن كوادريلاتير. عطاونا او اي اف دو بوان دو بلان تيل كو عطاونا ا او يتيكال ا بي بلس ا سي، وعطاونا اي ا اف يتيكال لو فيكتور ا دي بلس لو فيكتور ا سي. هادشي l'exercice 4. قالوا لنا في بروميير بدي في بتيت ا كونستروير لي بوان او اي اف. نزيدو معايا نمشيو نكونستروي داك ا بي سي دي. كان كوادريلاتير رباعي كيف ما بغا يكون. المهم اختار 4 النقاط مفارقين، غير خصك الدور في نفس ا بي سي دي. دوك نعطيو هنا ا بي سي دي. دونك ا ها بي ها سي
هادي. قالوا لنا ربع، حنا رسمنا ربع. غير رد البال، خص تكون عندك ا بي، خصك تدور في نفس لي ملي تكون داير. خص ما تكونش عندي ا بي دي سي، لا ا بي سي دي. تجيب الدورة ترجع لها. يلا عطاونا قالوا لنا ا او. ا او شنو كتساوي ا او؟ تيكالا ا بي بلس ا سي. اذا غنمشيو نشوفو ا بي. هذه هي ا بي، وفين هي اس؟ هذه هي اس. دابا عندي هنا ا بي، واخا نحاول نشوفهم بالستيلو. نتوما الا خفتو ولا تغلطوا ما تنشبوش عافاكم بالستيلو. ها ا بي بالزرق، اذا هي بالزرق، والاخرى غنمشي نديرها بالاحمر. هي اس بالاحمر. مزيان. دابا بغيت ننشا هاد لاصون. شنو قلنا لكم؟ قلنا لكم وقت ما بغيت ننشا لاصون اشنو كدير؟ في لي فيديو الاولانيين قلنا لكم كتمشي للفيكتور الثانيه. الفيكتور الثانيه هي اللي بالاحمر، هي اسي. غنمشي غنهز هاد المتجه هادي، ها هي من البوان للبوان. غنهز هاد الفيكتور هادي في هاد ها هي اسي. فين هو لوريجين؟ هو هذا. وفين هو الاكستريميتي؟ هو هذا. غندي لوريجين عند الاكستريميتي تاع الفيكتور الاولاني اللي ابي. من اخر هادي خصني نحولها لهنا. خصني نرسم ان باراليلوغرام. مزيان. شنو باقي خصني باش نرسم هاد الباراليلوغرام؟ غنمشي عاوتاني لهاد ابي. دابا هزيت هادي ديتها لهنا. شنو باقي لنا؟ غنهز هادي غنديها لهنا. دونك هاد الفيكتور هادي رسمت الباراليلوغرام. دوكا شنو هي هادي؟ هادو راه متساويين. دونك هادي وهادي راهم متساويين. علاش متساويين؟ لان عندي ميم سونس، ميم نورم، مسافات غيكونوا متساويين. واشنو اخر؟ وميم ديريكسيون. لي سيباراسيون باراليل دونك غيكون عندهم ميم ديريكسيون. دابا فين هي ا بي بلس ا سي؟ دونك انا غنبدا انا ا بي، ها هي ا بي بلس بي سي. لي بلس ا سي، هذا هي ا سي، وهذه راه كتساوي مع هذه. دونك ا بي بلس ا سي. دونك من هنا حتى لهنا، من هنا حتى لهنا، هذا هو لاصون. غنديرها بالكحل. دونك من هنا حتى لهنا شنو هو هذا؟ هذا هو ا بي بلس شنو؟ بلس ا سي. هذه انا درتها بالكحل، انا دورت عليها بالكحل. دابا هاد الفيكتور كامله شنو كتساوي؟ هاد الفيكتور كامله هادي هي ديك لاش دورت. اشنو كتساوي؟ كتساوي ا او. هاد انا غتهز هاد المتجه اللي دورت عليها، هي هادي صافي. فين هو راه ما غتقولش او كاين هنا، مازال شنو غدير؟ غتهز هاد المتجه هادي، ها هو لوريجين هو الاكستريميتي، وغادي لوريجين عند لوريجين تاع هادي. شنو هو لوريجين تاع هادي؟ هو ا. دوك غترجع لبلاصتها. دونك او غتكون هنا. دونك او هي هادي. ولكن تبعوا معايا واحد القضيه. نفترضوا كون ما كانتش هنا ا، نفترضوا كون كانت هنا في المثال، وكانت هنا في المثال دي، كون كانت دي او هي اللي كتساوي ديك ا بي بلس اس. معنى اخر ماشي كنمشي نشأ الفيتو وكنمشي ليكستريميتي وكنحط ديك البوان، لا. غتهز هاد الفيكتور هادي اللي هي ها هي هادي صافي. غتهزها وفين غنديها؟ انا هزيت الفيكتور، ها هو لوريجين هو الاكستريميتي. غندي لوريجين عند لوريجين تاع هادي. شنو هو لوريجين تاع هادي؟ هو دي. من اخر خصك تهز هادي وتديها لنا. داكشي علاش قلت لكم راه ماشي بالضروره غتكون او هنا. علاش او كاينه؟ لان هنا لوريجين هو ا، ولكن الا كان لوريجين هو دي، الا كان لوريجين هو دي راه غتكون او في شي بلاصه هنايا. خصك ترسم، غتهز هادي وغتحول لنا، غدير باراليلوغرام، ترسم متوازي. الله، نتمنى تكونوا فهمتوا هادشي. ندوزو للبوان الاخرى. قالوا لنا ا اف اتيكالا شنو؟ اتيكالا ا دي بلس ا سي. ا دي بلس ا سي. فين هي ا دي؟ دونك غنمشي نشأ هاد الفيكتور بنفس الطريقه. هاي ندير ا دي بالزرق، ها هي ا دي. وفين هي ا سي؟ ا سي هي ديال بالاحمر.
ها هي اس نشئنا هاد بالاحمر. دونك ها هي هادي، ها هي ادي بالزرق هي هادي، وفين هي اسي؟ اسي هي هادي اللي بالاحمر، نديرها بالاحمر. هاي اشنو غندير؟ غنمشي نهز ليكستريميتي لوريجين تاع هادي وغندي عند ليكستريميتي تاع هادي. دونك غنهز ادي اسي ودي، انا اسي هادي هي اسي، ها لوريجين ها ليكستريميتي، غندي لوريجين عند ليكستريميتي تاع هادي اللي بالزرق من اخر، غنهز هادي وغنجيبها لهنا. مزيان. شنو بقى لنا؟ غنمشي نهز هاد ادي هادي وغنديها عند سي. دونك اشنو قلنا؟ غنهز هادي وغنجيبها لعند دي. دونك غنمشي نشئ هادي. دونك هادي شنو هي دي؟ راها متساويه مع اسي. دونك هاد الفيكتور اللي بالاحمر هادو راه متساويين، هاد الفيكتور راه متساوي مع هاد. علاش؟ لان عندهم ميم ديريكسيون لي سي بورسون باراليل. علاش باراليل؟ لان رسمتها باراليل، لانني رسمتها باراليلوغرام. عندهم هزيت نفس لا نورم واشنو ونفس لو سونس. لو سونس تاع هادي راه هو لو سونس تاع هادي، عندهم نفس ميم سونس. مزيان. دابا غنمشي ادي، ها هي ادي وغناجوتي عليها اسي. ادي غناجوتي عليها اسي. هادي راه هي اسي، هادي راه هي شتي هادي راه هي اسي. دونك ادي غناجوتي عليها اسي. دونك غنبدا من هنا وغننتهي هنا. دونك من هنا حتى لهنا هذا هو لاصون. نديرها بالكحل. دونك شنو هي هادي؟ هي ادي بلس اسي. صافي. غنهز هاد الفيكتور هادي، غنهز هاد الفيكتور انا غنديرها درتها بالكحل. ها هي. مزيان. غنهز هاد الفيكتور هادي. اذا هاد الفيكتور اللي بالكحل هنا نساو هذا اف، نساوه. دابا غنهز لاصوم اللي رسمت. صافي. ها هو لوريجين والاكستريميتي. ها هو لوريجين، غندي لوريجين عند لوريجين تاع هادي. شنو هو لوريجين تاع هادي؟ هو ا. انا اخر غنرجعها لبلاصتها. ولكن افترضوا معايا هنا كون عطاونا بحال هكا، كون عطاونا في المثال، كون عطاونا السي اف، ولا كون عطاونا في المثال بي اف، كون عطاونا هنا بي اف يتيكال ا دي بلس اس. شنو غدير؟ غتمشي تهز هاد الفيكتور هادي، هي هادي انا هزيتها، وفين غنديها؟ غنديها ها الفيكتور هزيتها. فين هو لوريجين؟ هو هذا. غندير لوريجين عند لوريجين تاع هادي اللي هو بي. من اخر غنهز هاد الفيكتور وغنديها لهنا. معنى اخر فين غتكون ديك اف؟ غتكون في شي بلاصه هنايا، غترسم باراليلوغرام. مزيان. دابا غنهزها وغنرجعها لبلاصتها. علاش؟ لان كاين هنا نساو عليا دابا هادشي. غنهز هادي وغنرجعها لبلاصتها. علاش لبلاصتها؟ لان خصني نرجع لوريجين عند ا. انا هزيت المتجهه غنرجع لوريجين عند ا، غنرجعها لبلاصتها. دونك فين هي اف؟ هي هادي. مزيان. سالينا مع بتيت ا. غندوزو دابا لبتيت بي. بتيت بي شنو غنديرو؟ مونطرون كو بي دي تيكالا شنو؟ تيكالا او اف. بي دي شتي غنحاولو نمونطرو بان هادو راه كتساوي من اخر هادي بي دي راه كتساوي هادي. اذا اش كتلاحظوا؟ جيومتريكومون راه غيكونوا متساويين بي دي او اف. علاش؟ لان عندهم غيكونوا باراليل من اخر ميم ديريكسيون، ميم سونس وميم نورم. راه عندهم ميم نورم. يلا كيفاش غنمونطريو هادشي؟ دونك اون ريسبو معايا. اون بي دي غنمشيو ندخل ا. دونك شنو اش عطاتينا؟ عطاتينا بي ا بلس بي ا بلس ا دي. دخلت هنا ا اون اوتيليزون شار. مزيان. مشيت هنا وانا ندخل ا. مزيان. تبعوا معايا. شوفوا معايا هنا. الا جبدنا هنا هاد ا بي هادي شحال غتكون كتساوي؟ هاد ا بي هادي شحال غتكون كتساوي؟ تبعوا معايا. هاد ا بي غتكون كتساوي هي ا او موا ا سي.
هزيت هاد اسي ونرجع لهاد جي، هادشي من جدو من لي دوني. دونك ا بي اش غتكون كتساوي؟ غتكون كتساوي هي ا او وهادي غترجع لهاد جي غتولي مو اسي. عاوتاني هنا هادي اش غتكون كتساوي؟ ا دي. جبدوا لي ا دي اش غتكون كتساوي من هنا؟ ا دي هاد ا دي هادي غتكون كتساوي ا اف وهادي غترجع تعطيك مو اسي. هادي هي اللي ديبانت ليا. شوفوا واش مخرجه. هنا شنو عندي؟ انا هنا عندي ا بي. شنو غندير هادي؟ غنعطيها هي موا شنو؟ موا ا بي و بلس ا دي. مزيان. دابا ها الموا وغنمشي نعوض ا بي بداكشي اللي كتساوي هي ا او موا اسي. جبت هنا مشيت لهادي وانا نجبد ا بي وانا نعوضها هنا. مزيان. علاش ما عوضتهاش؟ لان كانت عندي في الاولى الا قلبتي المتجهه خصك تخرج واحد النقيض، قلبتها خصك تخرج واحد النقيض. بلس ا دي. شنو هي ا دي؟ ا دي هي ا اف موا اسي. مزيان. نشرب هاد الناقص دونك غتعطيني هي موا ا او موا مع الموا غتعطيني بلس ا سي بلس ا اف موا ا سي. هاد ا سي موا ا سي غتعطيني فيكتور نول. مزيان. وهذا اش غتعطينا؟ هادي الا بغيتي طير هاد الناقص هادي، الا بغيت طير هاد الناقص قلب المتجهه دونك غتعطينا او ا دونك موان ا او. الا بغيتي طير هاد الناقص قلب المتجهه، قلب الاصل مع الطرف والطرف مع الاصل دونك غتعطينا هي او ا. ها هي بلس شنو؟ بلس ا اف. وهادي دابري شال اش غتعطيني؟ غتعطينا هي او اف. دونك هنا بينت بان بي دي تيكالا او اف دونك بي دي تيكالا او اف. دونك اشنو درت؟ دخلت هنا ا من بعد مشيت جبت هنا ا بي وجبت هنا ا دي. في الاول ا دي هذه غتعوضها نيشان هي هذه ا دي هي هذه ا اف مو اس. ولكن هاد خرجت لي هنا خرجت لي بي ا وانا هنا عندي ا بي قلبتها وخرجت ناقص. من بعد عوضت غرد البال خصك دير الاقواس. ملي تعوض خصك دير الاقواس صافي وغادير هنا وغتوصل هنا غدير شال وغتعطيك او اف. في لا فيديو الجاي ان شاء الله غنحاولوا نخدموا ليكزيرسيس 5 و ليكزيرسيس 6